سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يدعون إلى سبيلك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم اجعلنا من الذين يضحون في سبيلك. اللهم ثبتنا على سبل الخير. اللهم ثبتنا على سبل الخير. اللهم ثبتنا على سبل الخير. اللهم زدنا ثباتا. اللهم زدنا ثباتا. اللهم زدنا ثباتا. اللهم إنا نسألك التثبت في الأمر ونسألك عزيمة الرشد ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة وإنا لا نثق إلا برحمتك. وإنا لا نثق إلا برحمتك. وإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببنا وفي أنفسنا لك رب فذللنا وفي أعيننا
وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى غيرك، اللهم لا تكلنا إلى غيرك، اللهم لا تكلنا إلى غيرك، اللهم لا تكلنا إلى عدو يتجهمنا، اللهم لا تكلنا إلى بعيد ملكته أمورنا. اللهم إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تحل علينا غضبك وتنزل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم واقية كواقية الوليد، اللهم واقية كواقية الوليد، اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم زدنا ثباتا، اللهم تثبيتا كتثبيت موسى، اللهم تثبيتا كتثبيت موسى، اللهم تثبيتا كتثبيت موسى. اللهم إنا نسألك من الخير كله، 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 اللهم إنا نسألك من الخير كله. اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد هذه البلدة، اللهم اهد هذه البلدة، اللهم اهد هذه البلدة. اللهم إنا ضعفاء فقذ في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة، ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعترف بضعفنا، اللهم إنا نعترف بذنوبنا. اللهم كن أنت ولينا ونصيرنا، اللهم كن أنت ولينا ونصيرنا، اللهم كن أنت ولينا ونصيرنا. اللهم ثبتنا على سبل الخير. اللهم إنا نسألك التثبت يوم تزل الأقدام، اللهم إنا نسألك التثبت يوم تزل الأقدام. اللهم زدنا ثباتا، اللهم زدنا ثباتا، اللهم زدنا ثباتا. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم اجعلنا من المستخلصين. اللهم ثبتنا على سبل الخير. اللهم اجعلنا من الذين يضحون في سبيلك. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعل مقصد حياتنا هذا العمل، اللهم اجعل مقصد حياتنا هذا العمل، اللهم اجعل مقصد حياتنا هذا العمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے بدل فرما، یا اللہ دین کی طرف ہمارے اندر پیدا فرما، یا اللہ دین کی صحیح سمجھ ہم کو نصیب فرما، اے اللہ دین کی محنت پر ثابت قدم فرما، یا اللہ دینی زندگی کو زندہ فرما دے، یا اللہ دینی زندگی کو زندہ فرما دے، یا اللہ دینی زندگی کو زندہ فرما دے، اے اللہ دینی معاشرے کو قائم فرما دے،
یا اللہ پورے عالم سے بے دینی کو ختم فرما دے، اے اللہ پورے عالم سے بے دینی کو ختم فرما دے، یا اللہ امت کی جان و مال کو، یا اللہ جو بے دینی پر لگ رہا ہے، یا اللہ اسے دین کے احیاء کے لیے قبول فرما لے، اے اللہ ہر فرد امت کو دین کے احیاء کے لیے مشغول فرما دے، یا اللہ دین کے احیاء کے لیے فارغ فرما دے، یا اللہ ہر فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، یا اللہ ہر فرد امت کو دعوت کی محنت پر ثابت قدم فرما دے، یا اللہ امت کے تمام طبقات کو یا اللہ دین کی احیاء کے لیے قبول فرما لے، یا اللہ دین کی احیاء میں آگے بڑھنے والا بنا دے، اے اللہ دین کے تقاضے پر ہر تقاضے کا قربان کرنے والا بنا دے، یا اللہ قربانیوں کو زندہ فرما دے، اے اللہ اپنے دین کی نسبت پر قربانی دینے والا بنا دے، اے اللہ اپنے دین کی نسبت پر جان و مال لگانے والا بنا دے، یا اللہ جان مال جو تیرا ہی دیا ہوا ہے، یا اللہ اس خواہشات سے بچا کر یا اللہ اس دین کی احیاء کے لیے قبول فرما لے، یا اللہ بے شک تو نے امت نے استعدادیں رکھی ہیں، یا اللہ امت نے مختلف صلاحیتیں رکھی ہیں، اے اللہ ان صلاحیتوں کو اپنے دین کے تقاضوں کے لیے قبول فرما لے، یا اللہ دین کے احیاء کے لیے قبول فرما لے، یا اللہ دین کے احیاء کے لیے قبول فرما لے، یا اللہ بے دینی کو ختم فرما دے، اے اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما دے، یا اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما دے، یا اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما دے، اے اللہ عرب میں اور عجم میں، یا اللہ یورپ میں، ایشیا میں، اے اللہ افریقہ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، اے اللہ ہر بر اعظم میں، اے اللہ پورے دین کو زندہ فرما دے، یا اللہ پورے دین کو زندہ فرما دے، اے اللہ پورے دین کو زندہ فرما دے، یا اللہ پورے دین کی محنت کو قائم فرما دے، یا اللہ امت کے تمام طبقات کو یا اللہ دعوت پر مجتمع فرما دے، اے اللہ جس کام کے لیے تو نے بنایا ہے اور یا اللہ جس کام کو دے کر تو نے بھیجا ہے، یا اللہ جو ذمہ داری امت کی طرف منتقل کی گئی ہے، اے اللہ ذمہ داری کا احساس پیدا فرما کر